الامتحان والاختبار وقبل انطلاق العرس الافريقي الكبير الكان رقم 31 بطولة الامم الافريقية الجابون 2017 والتي ستنطلق يوم 14 يناير الجاري حتى 5 فبراير. الليلة الفريقان والمنتخبان العربيان الكبيران منتخب مصر وتونس اهل الشمال مشاهدين وجها لوجه على مسرح الكبير قبل السفر الى الجابون، والجماهير العاشقة ومحبة جماهير اهل مصر وتونس يترقبون